ثم مراه تعمر الراجل داره وثم مراه في الدار غير خساره. ثم اللي جاب هناك مراه واكده تهنيه طول حياته. أيه. عرقوبها بالخير من اللي جاته كل يوم لانها جايتها بشاره. وثم اللي جابها معرف جالك باتها خفي فروقها وما جات حتى بارا. ثم مراه دكدوكه تبان شارها حتى بدت معروكه. رزين عقلها واعصابها ممسوكه العيب جايها وترجع ببصاره. وثم مراه للعيب توقف شوكه ومليعه جيران جار وجاره. ثم مراه تحفونه الراجل حضر وغاب ديما تصونه. تقدر وتتحشم تشوف عيونه وهو دارها صندوق فيها سراره. وثم اللي بها عيش ثم غبونه من يوم جاته من كدا ومراره. ثم مراه مبهاها يخلف على اللي جابها ورباها لين وحداقه وتربيه ونزاهه في صباحها تسقام كل اشواره. وثم مراه عالقول من حذاها هزل البحر واكبس على اشكاره. ثم مراه مجملها اللي يشوفها بلا عرف يرتاح لها. جمال روحها يسحر اللي قابلها زين وعقل ومشرها ومسراره. وثم مراه قدام ما توصلها اطلب الله لا تصير لك غباره. ثم المرأة اللي تشدك كان فيك حتى نويقصات تقدك تردك على فعل المعاصي تصدك وتوجهك وين العمل الخيارة. وثم مرأة تلقاك قاطع بدك ويتبعثر الملين في مشوار. الله حقنا. ثم مرأة معقولة على دارها وصغارها مسؤولة لا هي بدوة فرغة مشغولة لا تحب قلة خير لا مشرارة. وثم اللي ديما بوابها مقفولة وهي هاملة ما بين جارة وجارة. مبيخ الكلام من تمة مبيخ الكلام من تمه وما هي المراه اخته وحبيبته وامه. الجانب السلبي ما بغيت نغمه حبيت كل راجل ينجس اوتاره. وامه المليحه بطبعها تسمى مصدر الهامه ومحنته وشعاره وهذه اللي تعمر الراجل داره والاخرى مراه في الدار غير خساره.